بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم مره تانية كل طلاب وطالبات ساينس جريد 4. اهلا بكل اولياء الامور اللي متابعين معانا شرح ساينس جريد 4. النهارده باذن الله هنبتدي في الكونسبت 1.2. كنا انتهينا من الكونسبت الاولاني. النهارده ان شاء الله هندخل في الكونسبت الثاني اللي هو بعنوان سينسس ات وورك. طبعا الكونسبت الثاني مرتبط ارتباط وثيق بالكونسبت الاولاني، يعني بنكمل في موضوع الادابتيشن برضو نفس الوضع. ندرس مجموعه من الحيوانات ونشوف ان هي بتتكيف ازاي عشان تقدر تعيش وعشان تبحث عن غذائها برضو، وازاي ان هي بيكون عندها القدرة ان هي تهرب برضو من الاعداء او من الحاجات اللي هي عايزة تسترسها. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ساينس جريد 4. Activity 1. العنوان بتاع الاكتيفيتي الاولاني Can you explain؟ احنا قلنا ان احنا كنا بنتكلم على الانيمال ادابتيشن والبلانت ادابتيشن، ودرسنا بالنسبه للادابتيشنز الخاصه بالانسان الدايجستيف سيستم والريسبيراتوري سيستم. في البدايه بنتكلم عن حاجه اسمها الايجيبشن مانجوز. الايجيبشن مانجوز اللي هو النمس المصري بيقدر يتواصل عن طريق اصوات بيصدرها. بيقول لي it communicates by combining units of sound that seem to us to be like chatter. يعني الأصوات دي شبه همهمات هو بيصدرها، بيتواصل مع بعضه من خلال هذه الأصوات. These sounds allows the mongoose to communicate messages about movement على الحركة و foraging to other mongooses. يعني بيقدر برضو يتواصل مع المانجوزس التانية الخاصة بيه علشان يقدر يجمع الأكل اللي هو بياكله. تعال نشوف هندرس ايه خلال الكونسبتس. بيقول لي humans can listen to music through the organ of hearing which is ears. طبعا هنتعرض للسنسس وده عنوان الاكتيفيتي. طبعا احنا بنقدر نسمع المزيكا اللي احنا بنسمعها عن طريق ايه الأداة بتاعتنا او العضو الخاص بالهيرنج او السمع اللي هو الايرز. نمبر 2 هنتكلم على الاولز بالتفصيل او حيوان البومة. have extraordinary senses of hearing and sight to be able to find their breeze. يعني عندها قدرات خارقة ومميزة بتقدر انها تحدد الفرائس عن طريق بتستخدم two senses حستين الهيرنج والسايت، الرؤية والسمع. طبعا وهنتكلم على شكلها المميز بإذن الله بالتفصيل. Number 3 dogs have sharp senses of hearing and smell. طبعا الكلاب دايما عندها حاسة الشم، بتلاقيها حاسة قوية جدا هي وحاسة السمع. Therefore they are used in guarding، ولذلك احنا بنستخدمه الكلاب في الحراسة. نوت مهمة جدا بنتكلم عليها. بيقول لي animals have senses like humans. يعني الانيمالز زي الهيومنز بالظبط عندها senses. However some animals are sharper senses of hearing or sight, or their strength lies in some other senses that enable them to communicate with each other using sounds or movements. يعني ان الحيوانات التانية عندها بعض الحواس القوية وبعض الحواس الضعيفة برضو بتقدر تتواصل مع بعضها البعض عن طريق الحركات والأصوات. So they are able to adapt to their surrounding environments and can survive. ومن خلال الحركات والأصوات اللي هما بيعملوها بيقدروا يتكيفوا مع البيئة المحيطة ويقدروا يكملوا حياتهم عادي جدا. يعني بنلخص الموضوع ان السنسز بتساعد برضو الحيوانات to survive and adapt، يعني عشان تقدر تتكيف وتبقى في البيئة اللي هي عايشة فيها. يبقى احنا هنا موضوع السنسز ده امتداد لموضوع الادابتيشن and survive. ما ننساش الحتة دي مهمة جدا. الموضوع اللي احنا بندرس فيه او الكونسبت الثاني هو امتداد للكونسبت الاولاني. In this concept we will study. هندرس ايه في الكونسبت ده؟ طبعا احنا اتكلمنا على الايجيبشن مانجوز، ما تنساش خلاص مش هنتكلم عليه تاني. اول حاجه هنتكلم عليها الدولفينز. دولفين سوبر سينسز، يعني القدرات الخارقه للدولفين. وهنعرف الدولفين شبه الباتس، يعني شبه الخفاش برضو بيستخدم حاجه اسمها ايكو or echolocation، صدى الصوت عشان يقدر يحدد مكان الفرائس. Number 2 how do the 5 senses work. ازاي الخمس حواس بيشتغلوا. Number 3 super senses of some animals. هنتكلم على some animals have super senses، عندها حواس خارقة. وبعد كده هندرس nervous system and how it works، الجهاز العصبي بالنسبة للإنسان وكمان بالنسبة للحيوانات وإزاي هو بيشتغل. Activity 2
ask questions like a scientist. طبعا ده امتداد للشغل التاني. طيب تعال نشوف هندرس ايه، هنقرا التكست ونشوف هنستنتج ايه. بيقول لي as you begin to think about how senses are used, consider the dolphin. Does the dolphin have a super sense? هل الدولفين عنده قدرات خارقة؟ طبعا عنده قدرات خارقة. Think about the information presented in the text and video, then record the questions you may have. يعني هنشوف التكست مع بعض، ولو كان في ريكورد المفروض بتسمعه في الكلاس، وبعدين هتشوف انت هتسجل ملاحظاتك على الفيديو وعلى التكست الموجود، وهتستنتج منه بعض الحاجات المهمة الخاصة بالدولفين senses. التكست اللي معانا بيقول لي the sense of hearing is important to all of us. يعني حاسة السمع ديت بالنسبة لنا مهمة جدا، محدش يقدر يعيش من غير سمع إلا إذا كان ربنا يعني ابتلانا إن احنا نفقد سمعنا لا قدر الله. We use our hearing to gather information. يعني انت بتقدر تستخدم ودانك عشان تجمع بيها المعلومات about what is happening around us. ايه الحاجات اللي بتحصل حواليك. يعني انت ممكن تكون داخل غرفة مغلقة ولكن سامع صوت بره، ممكن تميز الصوت ده تبع مين او مين اللي بيتكلم بره ما دام انت الشخص ده عارفه. Do all animals have the same sense of hearing? هل كل الانيمالز ليهم نفس درجة السمع؟ هل في مثلا حد سمعه بيبقى قوي عن التاني، عنده الحسة دي قوية زيادة عن اللزوم؟ Is hearing the same in all animals؟ هل هو نفسه كله عند الحيوانات؟ طبعا لا. بيقول لي some animals seems to have super senses that help them survive. يعني عندنا بعض الحيوانات عندها قدرات خارقة في السمع. الحيوان ده هو الدولفين. بيقول لي the dolphin is one of these animal or those animals. To survive, dolphin must be able to find food and protect themselves in dark, murky waters. يعني بيقدر ان هو يحمي نفسه خلال المية اللي هو بيبقى عايش فيها. المية دايما بتكون دارك، مظلمة إلى حد ما. بيستخدم حاسة السمع. بيقول لي dolphin use the sense of echolocation. المهمة echolocation. use the echolocation اللي هو حاسة صدى الصوت. زي مين بالظبط؟ زي الباتس هنقولها بعد شوية وكنا أخدناها في الأول. To find other life and objects in the water. The sound that the dolphin makes. أهو كلمة echolocation مهمة جدا. makes is transmitted in waves. Called sound wave that move through the water. يعني الصوت ده بيخترق الماء أو بيمشي خلال المية. When the sound waves hit objects. لما الساوند ويف دي بتصطدم بحاجة معينة بنلاقي حاجة اسمها الإيكولوكيشن بتحصل which helps it locate prey. يعني يقدر يحدد الفريسة فين بالظبط. The sound waves that are created return to them as echoes. يعني الأصوات اللي هو بيصدرها دي بتردله على هيئة echoes. كلمة echoes يعني موجات صوتية مرتدة ليه، اللي هي نفس معنى الإيكولوكيشن أو جاي منها كلمة الإيكولوكيشن. These echoes help dolphins determine the location of the prey and other objects. يعني فايدة الايكوز ان هي بتساعد الدولفين ان هو يحدد بالظبط مكان الفريسة ومكان الحاجات التانية اللي ممكن يصطدم بيها في الضلمة. Look at the word echolocation. What parts of the world help you remember how dolphins use these super sense to survive؟ يبقى هنا ما ننساش ان الدولفين بيستخدم الايكولوكيشن ان هو بيصدر اصوات make transmit in waves called sound waves. sound waves. الساوند ويفز ديت بتعمل ايه؟ move through the water. move through the water بتمشي خلال المية. when the sound waves hit objects. يعني ايه hit objects؟ تصطدم بالاشياء. طب ايه الاشياء اللي هتصطدم بيها؟ يا اما objects عادية جدا، حوائط مثلا او صخور او كلام من ده، يا اما الافضل الفريسة اللي بتصطدم بيها its prey. طيب بيستخدمها في ايه؟ الهدف to locate its prey. to locate its prey عشان يحدد مكان الفريسة تبعه. طبعا
الأصوات دي بترتد عن طريق الساوند ويفز في هيئة حاجة اسمها ايكوز. أصوات مرتدة بيسموها بالعربي صدى الصوت. بنلخص الكلام اللي فات وبنقول dolphin has super senses that help them. طيب help them to what? To survive. Number 2 search for food. It's free. Number 3 protect themselves under the water. بيحمي نفسه تحت سطح المية. يبقى تاني dolphin has super senses that help them survive, search for food, protect themselves under the water. بيقول لي the most sharp senses that dolphin has is what? The sense of hearing. The sense of hearing يعني حاسة السمع. Since they can hear all sounds of tones. بيقدر يسمع جميع الأصوات. جميع أصوات اللي بيقدر يسمعها. طبعا بيقول لي سؤال مهم هنا how can dolphin locate organisms and other things under the water. ازاي هو بيقدر يحدد مكان الفرائس بتاعته؟ طبعا قلنا عن طريق الساوند ويفز وعن طريق الايكولوكيشن والايكو. يبقى بنقوله هنا dolphins use a property known as what? Echolocation. كلمة مهمة echolocation that depends on echo to detect the location of other living organisms and or objects in water. Echo ما تنساش الكلمة دي. What's the meaning of echo? It's a reflection bouncing of sound. Reflection bouncing of sound. كلمة reflection معناها bouncing of ارتداد sound waves back from a solid surface. خد بالك كلمة solid surface معناها جسم صلب او في نفس الوقت برضو it's a bee او الفريسة بتاعته لان هو بيقدر يحدد الفريسة عن طريق الايكولوكيشن to its source لمصدره. How can dolphin locate organisms and other things under the water? طيب الموضوع بيمشي ازاي؟ بيمشي عن طريق خطوات. اول حاجة الساوند اللي بيصدرها الدولفين. Sound produced by dolphins travels in the form of waves called sound waves. Number 2, these sound or these waves travels through the water. بتمشي خلال المية. And when they hit objects لما يصطدموا بالأشياء أو تصطدم بالفريسة they bounce back. كلمة bounce back معناها reflect يعني عاكس يرجع تاني بشكل اتجاه معاكس. Back to dolphins in the form of echo يعني ترجع تاني للدولفين في شكل echoes. ما تنساش الحتة دي echo أو موجات صوتية مرتدة. Echo helps dolphin to locate their breath. يبقى ده الهدف. طب تعالى نشوف سؤالين put true or false. بيقول لي smell is one of super senses of dolphins. طبعا it's false. طب ليه؟ لأن المفروض يقول لي hearing is one of super senses of dolphins. حاسة السمع هي اللي قوية عندهم. Echo helps dolphin locate their breath. طبعا احنا قلنا دي true موجودة فوق اهي. Echo helps dolphins locate their breath. Next activity number 3. Observe like a scientist using our 5 senses. هنتكلم على ال 5 senses اللي عندنا. طبعا احنا عندنا حاسة السمع وحاسة الرؤية والتذوق والشم واللمس. هنتكلم عن كل حاجة فيهم ونقول النشاط اللي احنا بنعمله بيه. Think about how our senses help us experience the world around us. يعني ازاي حواسنا بتساعدنا ان احنا نكتشف الحاجات اللي حوالينا. Animals also use senses to experience the world around them. How have you used your senses today? هيقدر يقول لك اديني امثله لو سمحت على ازاي انت استخدمت الحواس بتاعتك النهارده. يعني اي واحد ممكن يعمل examples من عنده. تعال نشوف examples على الكلام ده. طبعا ال 5 senses اللي عندنا hearing, sight, taste, smell, touch. hearing اللي هو السمع. طب الأدائي أو الأورجن الخاص بيه إيه؟ ears الأذن. sight الرؤية إنك بتشوف. طب الأورجن الخاص بها إيه؟ your eyes عينيك. taste تتذوق الطعام وهنتكلم على البيتزا بعد شوية.
تتذوق الطعام عن طريق ايه؟ your tongue، لسانك. your tongue هو اللي مسؤول على التيست. smell الشم. smell الشم ده خاص بمين؟ خاص بالنوز. nose. touch touching اللمس عن طريق ايديك. طبعا هيجيب لي الاكتيفيتي اللي احنا بنعمله في ناحية، ويجيب لي برضو السنس في ناحية تانية. watching TV, listening to music, holding a piece of ice, eating pizza. طبعا ممكن تستخدم يعني كذا حاجة في نشاط واحد، وده اللي هنشوفه من خلال الاكزامبل. watching TV. watching TV ممكن تسمع وممكن انك ترى. يعني الاصل في التي في في التلفزيون الرؤية، لكن لو بتسمع راديو مثلا او انت راديو مش محتاج انك تشوفه، ممكن تغمض عينيك وتسمع يبقى hearing بس. لكن watching TV انت بتستخدم الاثنين، وبالتالي هنقول watching TV sight ده في المقام الاول. طب listening to music طبعا انت بتسمع مزيكا، فانت على طول هتستخدم الهيرنج زي الراديو كاكزامبل. holding a piece of rice تمسك a piece of rice يبقى touching touch. eating pizza يبقى taste، تقدر تميز اذا كانت حلوة ولا مش حلوة، delicious ولا is not delicious، مالحة ولا لسه مالح شوية ولا عايزة شوية ملح ولا كلام من ده. طيب تعالى نشوف الاكزامبل بقى. قلنا بنستخدم كذا نشاط، بنستخدم كذا سنس. يعني watching TV انت وصلتها بالسايت، ممكن توصلها كمان بالهيرنج. كمان eating pizza انت وصلتها بالتيست في المقام الاول. كمان عندك حاسة smelling او smell الشم، تقدر تشم ريحة البيتزا دي شكلها عامل ازاي، او هي هتبقى كويسة ولا مش هتبقى كويسة. activity 4. activity 4 evaluate like a scientist. ازاي تقيم الشيء. طبعا احنا اتكلمنا عليه قبل كده، قلنا بنسأل سؤال وبنقول يعني ايه الحاجات اللي احنا هنستنتجها من خلال مجموعة من الانيمالز. What do you already know about senses at work؟ يعني الحواس اثناء العمل. بيقول لي animal perceptions think about what you already know about how senses work. read the list of purpose يعني الغرض. if you think more than one sense ممكن تستخدم more than one sense زي ما قلت may be used. write all senses you think may fit the purpose يعني اللي بتأدي الغرض. الغرض ده هنستخدم له sight، الغرض ده هنستخدم له hearing، الغرض ده هنستخدم له touch taste and smell. طبعا ادي السنسز اللي احنا تعرضنا ليها sight hearing touch taste and smell. طبعا مديك الجدول وبيقول لك قول لي السنس ايه، البيربس او الغرض. السنس الغرض اللي هو الهدف، وبعدين يديني example. طبعا انت ممكن تستخدم الحاجات اللي انت درستها قبل كده، يعني avoid danger. avoid danger بتستخدم حاجتين sight and hearing، تسمع وتشوف. طب مين كان example على هذا الكلام؟ الفيناك فوكس. الفيناك فوكس لو تفتكر كانت ودانه طويلة جدا، ولذلك كان بيسمع الأصوات بدقة. find food. find food يبقى انت هتستخدم السايت والتيست، هتشوف بعينيك، هتشوف الأكل وتتذوقه. طب مين اللي كانت بتستخدم عينيها وتقدر تحركها في جميع الاتجاهات؟ بانثر كامليليون لو تفتكروا، حرباء النمر بيسموها كده. recognize friends تقدر تميز أصحابك عن طريق عينيك وعن طريق ريحتهم. لحد ما ممكن واحد يكون بيستخدم برفيوم معين ما بيغيروش، وبالتالي ممكن تشم ريحته. smell and sight. طيب smell and sight لو احنا هنتكلم على الحيوانات، احنا بنتكلم كإكزامبل على الحيوانات. مين اللي عنده حاسة الشم قوية جدا؟ dogs الكلاب، حاسة الشم عندها قوية جدا. identify objects. identify objects انك ممكن تميز الاشكال، بتستخدم كذا سنس. ممكن تستخدم touching يعني ممكن تستخدم ايديك، ممكن تستخدم الريحة smell sight and taste برضو نفس الوضع. مين اللي بيستخدم كل ده مع بعض؟ اللي هو شبه اكتر حيوان شبه الانسان مونكي، اكتر حاجة شبه الانسان بيستخدم كل الحاجات دي عشان يقدر يميز الاشياء. next exercise شبه اللي فات بالظبط. بيقول لي fill in the following table using the information you have learned from the previous table. you can write more than one sense. تقدر تكتب كذا حاسة. طبعا هو مديني هنا
الانيمال طبعا شايفين owl هندرسها بالتفصيل برضو ما تنساش، دير الغزالة، كات القطة. ومديني البيربس بيقول لي searching for food، ده مين؟ ده للأول. هنعرف إن حاسة الرؤية عندها قوية جدا وحاسة السمع عندها قوية جدا، يبقى هتستخدم sight and hearing. بعد كده avoiding danger، بالنسبة للغزالة أول ما بتشوف الأسد بتجري جدا. طيب بتعتمد على إيه؟ هتلاحظ إن ودانها بتلاقيها طويلة، وهي كده بتعتمد على سنس مهم جدا أو حاسة مهمة جدا، هي حاسة السمع hearing. recognize its friends، طبعا القطط يعني كائنات لطيفة جدا، بتقدر ان هي تميز اصحابها او تميز صاحبتها، وبالتالي هنا بتعتمد على ذلك، بتعتمد على السايت ان تشوف الشخص اللي بيعتني بيها، التاتشنج اللمس، وكمان سميلينج الشم، تقدر تشم ريحته. بكده يبقى احنا انتهينا من حلقة النهاردة. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك، سبسكرايب في القناة.